الحركة في الكائنات الحية ما هي إلا وسيلة يستخدمها الكائن الحي ليحافظ على حياته. فإذا نظرت لأسد الغابة، إذا لم يتحرك ليحصل على فريسته فإنه يموت جوعا، وأيضا إذا لم تتحرك الفريسة هربا من الأسد فإنها ستموت في قبضته. لذلك يمكن تعريف الحركة بأنها ظاهرة تميز جميع الكائنات الحية، وهي تنشأ ذاتيا نتيجة تعرض الكائن الحي لإثارة ما فيستجيب لها إيجابا أو سلبا، وفي كلتا الحالتين تكون الاستجابة حدوث الحركة. وهناك 3 أنواع من الحركة في الكائنات الحية. أولها الحركة الدائبة، وهي تحدث داخل كل خلية من خلايا الكائن الحي، وذلك لاستمرار أنشطته الحيوية، ومن أمثلتها الحركة السيتوبلازمية. وهناك أيضا الحركة الموضعية، والتي تحدث لبعض أجزاء الكائن الحي، ومن أمثلتها الحركة الدودية في أمعاء الفقاريات. أما آخر نوع من الحركة هي الحركة الكلية، والتي يتحرك بها الكائن الحي من مكان لآخر بحثا عن الغذاء أو سعيا وراء الجنس الآخر أو تلافيا لخطر ما في بيئته. وقد تؤدي الحركة الكلية إلى زيادة انتشار الحيوان، فكلما كانت وسائل الحركة قوية وسريعة كلما اتسعت دائرة انتشاره. وهناك شروط الحركة وحفظ التوازن في الحيوان، ومنها وجود هيكل صلب أو ما يسمى بالدعامة تتصل به العضلات، وذلك ليتمكن الحيوان من الحركة والمحافظة على توازنه، وأيضا أن يتكون الهيكل من قطع تتصل ببعضها اتصالا مفصليا، وذلك ليتيح الحركة للحيوان. وقد يكون هذا الهيكل هيكل خارجي أو داخلي، فالهيكل الخارجي كما في المفصليات مثل الجمبري، أما الهيكل الداخلي كما في الفقاريات وقد يكون غضروفيا كما في الأسماك الغضروفية مثل سمكة القرش والراي، أو قد يكون الهيكل عظميا كما في الأسماك العظمية مثل سمكة البلطي والبوري. وهناك أيضا حركة في النبات مثل حركة اللمس في نبات المسيحية، حيث تتدلى الورقيات بمجرد لمسها كما لو كانت أصابها الذبول. وهناك أيضا حركة النوم واليقظة كما في نبات المسيحية وبعض البقوليات، حيث تتقارب الورقيات بحلول الظلام مما يعبر عن نوم النبات، أو تنبسط الورقيات بحلول النور مما يعبر عن يقظة النبات. ولذلك حركة اللمس تتأثر بها الورقة المركبة التي تم لمسها فقط، أما حركة النوم واليقظة تتأثر بها كل الأوراق ومحاور النبات. كما يوجد حركة الانتحاء، والتي توجد في جميع النباتات، حيث تستجيب مختلف أجزاء النباتات للمؤثرات المختلفة مثل الضوء والرطوبة والجاذبية. وهناك حركة الشد، والتي تنقسم إلى حركة الشد في محاليق النباتات المتسلقة، وحركة في جذور الكرومات والأبصال. حركة الشد في محاليق النباتات المتسلقة تتم بواسطة المحاليق وتحتاج إلى دعامة صلبة، حيث يبدأ الحالق عمله بأن يدور في الهواء حتى يلامس جسما صلبا، ثم يلتف الحالق حول الجسم الصلب بمجرد لمسه ويلتصق به بقوة، ثم يتموج ما بقى من أجزاء الحالق في حركة لولبية فينقص طوله، وبذلك يقترب الساق نحو الدعامة فيستقيم الساق رأسيا، ثم يتغلظ الحالق بعد أن يستقيم الساق رأسيا، وذلك لما يتكون فيه من أنسجة دعامية فيقوى الحالق ويشتد. وهناك أهمية لهذه الحركة وهي استقامة الساق رأسيا. كما يتحرك المحلاق حول الدعامة بسبب بطء نمو المنطقة التي تلامس الدعامة وسرعة نمو المنطقة التي لا تلامس الدعامة فتستطيل، مما يؤدي إلى التفاف الحالق حول الدعامة. وفي بعض الحالات إذا لم يجد الحالق ما يلتصق به أثناء حركته الدورانية فإنه يذبل ويموت. ومن أمثلة النباتات المتسلقة بالمحاليق نبات العنب والخيار والبازلاء. ومما سبق يمكن تعريف حركة اللمس وحركة النوم واليقظة بأنها حركة سريعة تعتمد على الإسموزية، أما حركة الانتحاء وحركة الشد فهي حركة بطيئة تعتمد على الأكسينات. تأتي بعد حركة الشد في محاليق النباتات المتسلقة حركة الشد في جذور الكرومات والأبصال كما في أبصال النرجس، والتي تتم بواسطة جذور الشدة، حيث تتقلص جذور الكرمة أو البصلة فتشد النبات إلى أسفل، كما تهبط الكرمة أو البصلة إلى المستوى الطبيعي المناسب لها. وأهمية هذه الحركة وجعل الساق الأرضية المختزنة الكرمة أو البصلة دائما على بعد مناسب عن سطح الأرض، مما يزيد من تدعيمها وتأمين أجزائها الهوائية ضد تأثير الرياح. وتعرف الساقان الأرضية المختزنة بأنها ساقان بعض النباتات التي تلجأ للنمو تحت سطح التربة، وذلك لتجنب التعرض للمؤثرات الجوية مثل درجة الحرارة المنخفضة أثناء فصل الشتاء بصفة خاصة، كما تعمل على تخزين المواد الغذائية بها، وأيضا يمكنها التكاثر خضريا. ومن أمثلة الساقان الأرضية المختزنة نبات الزنجبيل والقلقاس والبصل. أما آخر نوع من أنواع الحركة في النبات هي الحركة الدورانية السيتوبلازمية، حيث أن من أهم خصائص السيتوبلازم الحي أنه يتحرك في دوران مستمر داخل الخلية. وتتضح هذه الحركة عند فحص خلية ورقة نبات الإيلوديا تحت القوة الكبرى للمجهر الضوئي، حيث يلاحظ ما يلي: ببطن جدار الخلية من الداخل تتوقع رقيقة من السيتوبلازم، فينساب السيتوبلازم في حركة دورانية مستمرة داخل الخلية في اتجاه واحد، ويمكن الاستدلال على حركة السيتوبلازم
وذلك من خلال دوران البلاستيدات الخضراء المنغمسة في السيتوبلازما والتي تكون محمولة في تياره.